بإذن الله الواحد الأحد. نعم. راجع الكويت بكرة. الله الواحد الأحد الفرد الصمد راجع الكويت، واستقبلوني. أنا طاير اليوم حاب يعتذر من شان صديقي العماني، راح أعتذر فردا فردا، حكاما وخداما وإدارة. عنده مشاكل كثيرة في الحياة، عنده أمور، عنده ضغوطات، عنده بلاوي، إنسان معذور، إنسان معذور. تيجي تسميك العماني؟ أسميك الإسعاف. ورب الكعبة. ذيب يضغط على صدرك يعطيك إسعاف مشي. هذا منو؟ الشخص العماني بن قابوس. لا يا حبيبي، أحيانا تضرب عند الفيوزات ويغلط على الناس فردا فردا. نعم. حكومة شعبا خداما. نعم. لأجل ريان يطلب من الكل اللي غلط عليهم المسامحة والمعذرة. نعم، جزاك الله خير وبيض وجهك. هذا موقف منكم العمانيين. من يبطل هذا ما يغلط على أحد. أكيد. بس هذا يلعب على جوه وعلى فيوزاته ويبدأ يغلط ويوثق بما لا يستطيع استذكار الفكر عنده. صحيح. نعم. كو بابوكو نيكماكو كاكوكو إلا ريان سلوكو بابوكو كاكاكو مكوكو العب شاتو. وقد يبحث عن والعمانيين هنا. نعم. أليس كذلك؟ أليس كذلك؟ إيه، اسأل عن الشعب الخليجي. ونعم بالشعب الخليجي، بس شنو؟ آلات ماشيين. لا تغلط، اغلط على اليهود، اغلط على المسيح. أنت رجل دبلوماتيك دبلوماسي، ولد شيخ ومن القابوس، لكن يا جماعة يا جماعة كلش ولا المزز. راح السعوديات وبقى الإماراتيات. طيب الحين ليش تطري الاماراتيات والسعوديات؟ هذيل بنات ناس. اللبناني والفلسطيني والجزائري والتونسي لا تثق فيهم الا من رحم الله منهم. انا طلبت غدا ما كليت شويات. هذا اذا ما اخذه فقير راح اعطيه شنو؟ الحمام يا اخي. يا ولد هذه صدقه لتحرير الاسلام من الملحدين والملحدين. لبى قلبه خلفه تكفى. احب الصغير، احب الكبير، من زمان بكره انت تسلم لامها يهسن. لبى قلوب كل الشرافه، شرفي شاعر شرافي. على راسهم الشايب بداح وعجوز بعياله. لبى قلبي. اقسم بمنح القسم اغبى بشر على وجه العوازم الكويت والحواطب السعوديه. معطيني شو اسوي هذا؟ عندك برميل زق .com عطه بيده صب على مخه. يا العازمي خبل، شو اسوي فيها؟ شو اسوي فيها؟ ولا كس امك كرم الله كس. انت رجال فيك خير ونعم، بس معطيني الكرت شنو بخشيش يعني؟ لا هرب لي ديزل بعد. خير تنباع نفسي، ما ابيع الكويت. الكويت كويتنا مو كويت كاين من كان على وجه كويتنا يبا فيك تبي تكفى يا الطيب. عندك برميل زق .com عطى صب على البيده برميل نفط اللي انسرق من صبحان، قام من صبحان زين بكتيات شتيات زين يفضلون بالجمايك يروح ايران. الشاهد على احمد الفهد لحد ما لحظه طيب. اخر خطوه ليست مبدئيه ايجابيه، اخر خطوه نهائيه. الكويت لا تبيع تقول ما دريت يرحم والديك. لا احتاج وطن بعد اليوم، احتاج مواطن شريف مسلم يطلع رغما عن انوف الحاقدين. Okay.